عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناة تفوق بامتياز. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا سلسلة الحجج اللي معلقين بالروايات ديالنا بثلاثة لا بوطا ميرفي أونتيغون لو ديرني جور. ديجا حطيت لكم اهم الحجج اللي معلقين بلي تيم برينسيبو ديال لو ديرني جور دان كونداني، وفي هذا الفيديو غادي نعاودوا نرجعوا لا بوطا ميرفي وغادي نشوفوا 3 تيم وغادي نركزوا عليهم وغادي نشوفوا اشنو هما لي زارغيومون اللي غادي نحتاجوا مع هاد لي تيم واللي غادي يساعدونا باش نكتبوا برودكسيون اكريت اللي هو مزيان. نتمنى انكم تكملوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش تدعيو مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. اول تيم ديال هاد لا فيديو هو لا بوليغامي لو غومارياج، يعني تعدد الزوجات. كاينين الناس اللي مع ان السيد مثلا يتزوج الثانيه والثالثه، وكاين اللي كونتر هاد ليدي. يعني غادي نخدموا على جوج فقرات ديال هاد لو تيم. الحاله الاولى الناس اللي بوغ يعني افوار بليزيور فام ايت اون بون شوز، كيقولوا ان يكونوا عندك بزاف ديال العيالات هي واحد الحاجه اللي هي مزيانه. وكاينين الناس اللي هما كونتر اللي كيقولوا ان لا بوليغامي ايت اون موفيز ايدي، ان الراجل اللي عاود تزوج بمراه واحده اخرى غير هذه كما كنقولوا غادي يجيبها في راسو كيف قال لنا سيدي عبد السلام. نبداو بالجزء الاول، يعني بالحاله الاولى للناس افيك لو غومارياج يعني مع لا بوليغامي. اول حجه عندنا la polygamie est un droit légal instauré par Dieu dans plusieurs versets coraniques. يعني تعدد الزوجات والراجل يقدر يتزوج بزاف ديال العيالات، حيت هادشي هذا ذكروا لنا الله سبحانه وتعالى في عدة آيات قرآنية، يعني مرخص ليه دينيا. C'est un droit accordé par la religion que personne ne peut contester، يعني هو واحد الحق اللي الدين يعني شار ليه، وحتى شي واحد زعما ما يقدر يبدا يقول لك لا ما يمكنش لك تزوج الثانيه والثالثه. La polygamie est une nécessité, notamment quand la première femme est gravement malade ou elle ne peut pas contester. يعني تعدد الزوجات هي شي حاجه اللي مزيانه الا كانت مثلا الزوجه في حاله الا كانت الزوجه الاولى مثلا مريضه ولا مثلا ما قادراش انها تولد، ولا فيها شي حاجه زعما اللي راجل ما عجبهش وبغى يبدل له كامل الحريه. الحديث ديالنا ولي فيرسي كورانيك والايات القرانيه كي اوتوريز لي زوم ا بروندر بليزيور فام، يعني كيسمحوا كيعطيو الحق للراجل انه يتزوج عده نساء. هادو هما لي زارغيومون اللي معلقين بالناس اللي بوغ لا بوليغامي. دابا غادي نمشيو نشوفوا الناس اللي كونتر لا بوليغامي اشنا هما الحجج ديالهم. اول حجه كيقدموها لي زوبوزون المعارضين: Se marier à plusieurs femmes est une chose inacceptable dans une société qui aspire à la modernité et au développement. كيقولوا ان الشخص الا مشى يتزوج يعني بزاف ديال العيالات هي شي حاجه اللي غير مقبوله في المجتمع ديالنا ديال اليوم اللي يعني غادي للتطور والتقدم. Notre Dieu a imposé de traiter les épouses avec égalité, chose qui est difficile à atteindre. الله سبحانه وتعالى قال لنا اننا خصنا نتعاملوا مع الزوجات ديالنا يعني بعدل، يعني خصنا نساويو بيناتهم. الحاجه اللي هي مستحيله انه يديرها هذا الراجل اللي غيمشي يتزوج بعده نساء. الحجه رقم 3: La polygamie engendre rivalité, jalousie et haine qui se traduisent par des souffrances allant jusqu'à la dépression et au suicide, car aucune femme n'accepte cette situation. يعني تعدد الزوجات كيخلق غير الكراهية والغيرة والحقد ما بين دوك العيالات اللي مزوج بهم نفس الراجل، كي سو ترادويز بار دي سوفرونس. هادشي هذا كامل كيتحول من بعد لواحد المعاناه الون جوسكا لا ديبرسيون، يعني كتادي مثلا وحده من دوك العيالات اللي مثلا مزوج عليها الزوج ديالها، يعني تقدر هادشي هذا وهاد المعاناه وهاد الحقد اللي غادي يبقى كيتجمع عندها يؤدي بها الى لا ديبرسيون، يعني انها تنهار اي او سويسيد وتقدر انها تنتحر. كار اوكين فام ناكسبت سيت سيتوياسيون، حيت التمره ما يمكن انها تقبل على هاد الوضعيه ديال ان الزوج ديالها يتزوج عليها عده مرات. نكونوا سالينا لو تيم نيميرو 1 اللي هو لا بوليغامي. شفنا الناس اللي بوغ لي زادجوفون، شفنا الناس اللي كونتر اللي هما لي زوبوزون. دابا غادي ننتقلوا باش نشوفوا لو تيم نيميرو 2. لو تيم نيميرو 2 هو لا سوبرستيسيون، الخرافات. يعني ملي كنقولوا الخرافات داخله فيها لي فيزيت دي سانكتوير، دي مارابو، دي فويون، دي سورسيير،
يعني اي حاجه معلقه بالخرافات، يعني الواحد اللي كيمشي كيزور الاضرحه، الاولياء الصالحين، الشوافين، العرافين، هادشي كامل داخل في هاد لو تيم اللي هو لا سوبرستيسيون. كاينين الناس اللي بو وكاينين الناس اللي كونتر. كاينين الناس اللي كتقول لك مزيان نمشيو عند نزوروا الاضرحه ونزوروا الاولياء الصالحين، وكاينين الناس اللي ضد هاد الفكره هذه. نبداو على بركه الله بالبارتي الاولى ديال لي زادجوفون، الناس اللي بور فيزيت دي سانكتوير وديال لي مارابو. اول حجه كيقدموها لينا هاد الناس هادو: La superstition est perçue comme une véritable solution à l'ensemble des problèmes dont souffrent ces patients. يعني هاد الخرافات ولا الزياره ديال الاضرحه كتعتبر انها واحد الحل اللي هو مثالي للمجموعه ديال المشاكل اللي كيعانيو منها هاد لي باسيون، هاد الناس اللي مثلا مرض. كاين واحد مريض يمشي على الطبيب ما يلقاش الراحه ديالو، وني اللي مشى عند واحد الشواف يلقى الراحه ديالو. L'argument numéro 2, la superstition est considérée comme une pratique traditionnelle de la médecine. هذا الشيء ديال اللجوء للشوافين والاولياء الصالحين كيعتبروها بعضين انها هي واحد الممارسات تقليديه ديال لا ميديسين، يعني ديال الطب. مثلا واحد كيقول لك انا باش غنتعالج يعني ما نمشيش عند الطبيب العادي، ما غادي نمشي عند داك الشواف، الكلام ديالو هو اللي كيعالجني. كاينين واحد الفئه اللي متفقين مع هذا الشيء. La superstition une fois héritée de notre grand-parent، تاني الخرافات هو واحد الايمان اللي ورثناه على الاجداد ديالنا، يعني ميمكنش نحيدوه. Parfois la médecine et la science restent impuissants face à certains phénomènes et l'unique solution reste la superstition. يعني بعض المرات كيكون الطب وحتى العلم يعني عاجز على انه يحل بعض المشاكل وبعض الظواهر، وكيبقى الحل الوحيد هو اللجوء لهاد الخرافات وهاد الشوافين. يعني شحال من واحد كيمشي عند بزاف ديال الطباب ما كيلقاش الراحه ديالو، ولكن اين فوا كيمشي عند شي شواف كيقول لي شي حاجه كيرتاح. يعني داكشي كيبقى على حساب كل فرد. ندوزو دابا باش نشوفوا البارتيه الثانيه، الناس اللي كونتر لا سوبرستيسيون، اشنو هما لي زارغومون اللي بغاو يقولوا لينا. أول حجة: la superstition est un fait fondé sur l'ignorance et qui n'a pas de sens. كيقولوا لنا الناس اللي معارضين ان هاد الخرافات هي واحد التصرف اللي الاساس ديالو كيتبنى على الجهل وعدم المعرفه وما عندوش اصلا معنى. l'argument numéro 2 elle est contre les principes de notre religion. يعني هاد التصرف هذا هو ضد الاساسيات وضد داكشي اللي كيقول لنا الدين ديالنا. Cette croyance reste toujours un obstacle devant le développement scientifique et culturel de la société. هذا الاعتقاد هذا هو كيبقى واحد الحاجز امام هذا التقدم العلمي والثقافي ديال المجتمع ديالنا. La superstition se voit le plus souvent comme un acte diabolique. يعني هاد الخرافات هادو كيعتبروها بزاف انها هي واحد التصرف اللي هي شيطاني ولا عمل شيطاني ماشي مرتبط بالدين ديالنا. فالناس اللي كتكتب هاد الشيء ما تكتبوش كل شيء، خذوا فقط 3 ديال لي زارغومون من كل بارتي. الناس اللي بو خذوا منهم 3، والناس اللي كونت خذوا 3. بارك عليكم. بالنسبه للناس اللي قالوا لي لي زيكزومبل غندير فيديو خاص بجميع الامثله اللي معلقين بلي تيم ديال لي 3 زوفر. غير تسناو هذاك لا فيديو ان شاء الله. دابا من هنا واحد شهر غادي نلوحو لكم باش يكون داكشي واجد بمجموعه جميع لي زيكزومبل اللي معلقين بلي تيم ديال لي 3 زوفر. نتمنى انكم ما تبخلوش ليا بجيم، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. ندوزو دابا باش نشوفوا اخر تيم ديالنا اللي هو لا فيولونس، العنف. لو تيم ديال لا فيولونس كاين في لي 3 زوغ، في لا بواط وفي اونتيغون وفي لو ديرني جور. يعني حاولوا حتى هو تخدموا عليه. بالنسبه لهاد الظاهره هذه ديال العنف، بعض المرات كيقولوا لنا نعطيو لي كوز، بعض المرات لي كوز ولي كونسيكونس، بعض المرات كيقولوا لنا حتى لي سوليوشن. يعني على حساب البرودكسيون اكريت اشنو غادي يطلب منا بالضبط. حنا في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لي 3 باراغراف، يعني لي كوز ولي كونسيكونس ولي سوليوشن. بالنسبه للاسباب ديال هاد الظاهره هذه ديال العنف، عندنا le manque de la communication est considéré comme la cause principale de la propagation de cet acte au sein de la société. يعني الغياب ديال الحوار كيتعتبر هو السبب الاساسي ديال الانتشار ديال هاد الظاهره هذه في المجتمع ديالنا. عندنا ثاني لي بروبليم فاميليو، المشاكل العائليه كتؤدي الى ان الشخص كيولي عنيف. لينيورونس اي لانالفابيتيزم، يعني الواحد اللي كيكون ما قاريش امي، بحال لي بارون كي شات لور زونفون بور ليدوكي، بحال الاباء اللي كيضربوا ولادهم باش يقريوهم، مثلا كيبقى غير كيضرب فيه حيت مثلا ما فهمش ولا خرج خطا.
C'est un moyen efficace et facile pour régler les problèmes. وحتى الاسباب اللي كتخلي الناس يستعملوا انه كيعتبروه هو واحد الوسيله اللي هي فعاله وسهله باش انهم كيحلوا المشاكل. يعني واحد ما بغاش يدير لك داكشي اللي بغيتي، كتعطي قتله ديال العصا كيشد معاك الطريق او كيدير لك داكشي اللي طلبتي منه بلا مشاكل. غادي ندوزو دابا باش نشوفوا البارتيه الثانيه اللي فيها لي كونسيكونس. اشنا هما النتائج ديال هاد الظاهره هذه ديال العنف؟ لانسيكوريتي او سان دو لا سوسيتي، يعني كيولي كتولي عندنا عدم الامن هو اللي كيسود في المجتمع. ليفي نيجاتيف سور لي نيفو فيزيك اي بسيشي، كيولي تاثير سلبي على المستوى الجسدي وحتى على المستوى النفسي. العنف عنده عده انواع وعده اشكال. La haine et les relations conflictuelles entre les membres de la société كيولي غير الحقد والعلاقات كيولي فيها واحد الصراع ما بين الافراد ديال المجتمع. perturbation relationnelle et sociale، يعني كيولي واحد الاضطراب في العلاقات اللي كاينه ما بين الافراد ديال المجتمع. لا ايزولمون، يعني الواحد كيمشي كينعزل. ايفيتي لي غولاسيون سوسيال، اغلبيه كيوليو بعدوا على دوك العلاقات الاجتماعيه. يعني واحد ما كيبغيش مثلا يتعرف على واحد الشخص واحد اخر حيت خايف مثلا انه يقدر يوقع عليه مشاكل معاه، يعني حيت عنده مثلا شي تجربه سابقه. بالنسبه لي سوليوشن، فالوريزي لو رول دو لا كومونيكاسيون افيكاس، خاصنا نزيدو نوعيو الناس بالدور المهم ديال الحوار، حيت الحوار الا بنادم تناقش وكان الحوار نيت مزيان كيكون النتيجه ديالو فعاله. La société doit propager les valeurs de la tolérance et de la coopération. المجتمع ديالنا خاصو يخدم على النشر ديال القيم ديال التسامح وديال التعاون ما بين الافراد ديالو. كان هادشي هذا هو اللي معلق بهاد لي 3 تيم: لا بوليغامي، لا سوبرستيسيون اي لا فيولونس. سناو ان شاء الله الفيديو الماجي اللي غادي نحاول ندير فيه دي زوطخ تيم بيان سور مع دي زارغومون جداد. كنتمنى انكم قبل ما تخرجوا من لا فيديو تكليكيو على جيم وما تنساوش تدعوا مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.